عندي des quiz magnifiques اللي ما تستحقش يكون عندك un truc في ال journalisme باش ديرو. شوفي نوميديا، نقول لك حاجه، حنا par exemple قرينا اعلام، انا نعرف حاجة باللي يقدر يكون انسان قرا اعلام بصح ما عندوش la qualité باش يقدم. le charisme. voilà، ما عندوش كاع la qualité باش يقدم والو rien، ويقدر يكون كيما par exemple نوميديا تقدر دير زعما حصة ماهيش صحفية بصح يكون عندها فريق تحرير. وهذا ما نقدرش نكون صحفية. في كل العالم. كاين اللي يكتب لها قنوات، تعرف كيفاش يعني. حنا نشوفوا راحين قنوات عربيه، قنوات عالميه، فنانين، مغنيين، ممثلين، مؤثرين يقدموا برامج. كيما انا مدام ليلى par exemple، je ne pourrais jamais être à votre place، وعندك هذيك الله يبارك الرزانه و vous savez parler، vous savez، انا je peux pas. انا franchement، moi je suis artiste، je sais chanter، je sais faire le show، je sais faire، je demande pas à être à votre place. قبل يوسف قبل. نقطة برك. تفضل. ما نساوش انه الفريق الاعداد تاعها هو صحفي. قبل ما نهضروا على الفريق الاعدادي اللي ترأسهم ايمان.